واحد كمان واحد. طب اتنين تلاتة طب أربعة طب خمسة هتعلي طب ستة ستة لستة. طب أقول لك على حاجة، لما كل واحد يفتح حاجته أنت تاخدي تلاتة وأنا آخد تلاتة ونشوف مين حظه هيبقى أحلى. طب أنا إيش عرفني إن التلاتة اللي أنا هاخدهم من عندك هم هيبقوا فيهم فلوس؟ اختاري أي تلاتة يعجبوكي، أدي أهو اختاري أي تلاتة يعجبوكي. مش تاخد تلاتة من عندها وأنا هاخد التلاتة دول. شكلهم حلو كده ومليانين. انا عايز مساعد عشان مش هفتح كل ده اكيد لوحدي. اكيد برضو عايزه مساعد. طب اقول لكم حاجه، فريقين ولاد وبنات ماشي، ونشوف مين فينا هيكسب اكتر، واللي هيخسر هيشرب ميه بشطه. مين اللي هيبدا؟ طوبه حجر مقص، طوبه ورقه مقص. احنا في ايه الفيديو ده شكله بقى. يلا طوبه ورقه مقص. اشتغلنا. طوبه ورقه مقص، طوبه ورقه مقص. انا يس يلا خدي حاجتك واتكلي من هنا بقى انت واللي معاكي الاول. يلا بينا يا استنى نبدا بحاجتهم ولا يا رب. بقول لك ايه، شيل البتاعه دي عشان انا فاهم مش متفائل بيها وهي محطوطه كده، خليها على جنب. هي هتفضل حاطانا في الوش ليه؟ نبدا ببتاعنا ولا بتاعهم؟ هنبدا طبعا ببتاعنا. هو ده بتاعهم؟ ده بتاعهم اصلا. يبقى تعالى نبدا. طب اقول لك حاجه نبدا بواحده وواحده. بواحده نعمل حادي بادي كرومب زبادي شايل وحط وكله على ده. طب ماشي يلا اخترنا ده. مش راضي يتفتح. خد افتح كده. جيبك كده. بص بقى يتفتح ازاي. ما فتحش استنى صلي على النبي. ولا اي حاجه حصلت. انسوا اللي فات ده. شيل ده. يلا بص تنفس ولا تفتح عشوائي؟ انا مش مرتاح. استنى مش مرتاح وانت بتلعب معايا؟ حظ اوفر. استنى نشوف شكل اللبان الاول. عشرينية يا عم عشرينية ايه؟ حظ اوفر. انا ما اللبان شفتش ألوان. اللبان ولا عملت اي حاجه. استنى الاحمر ده اللي بيبقى بالبطيخ. ده البان وحش قوي من اللي بيفرول في البق ده، يخرب بيت كده. هو ما بيتندخش اصلا. ايه كميه الالوان دي؟ وايه بامبو ده؟ يلا يا جماعه بقول لك ايه، 5 جنيه يا باشا. بجد ولا زي المره اللي فاتت؟ والله العظيم 5 جنيه. اول خمسايه في اللعبه طالعه من بق كلب. بسم الله. استنى نجري ورا اللي وقعت دي. لا على فكره عمر ما تعمل حاجه المره بقى عشان انت عمرك ما انا لعبت معايا. بفتح اهو يا عم. هعمل ايه طيب تاني؟ بجد عمرك ما لعبت معايا ولقيتك طلعت لي 100 كده. دي فاضيه يا جدعان. طب انتوا ليه بتخمونا؟ شكلها شبه ال 100 جنيه بجد. بقول لك يحطها هنا حافز. طلع فلوس من تحت كده اي حاجه عشان ما هم سامعيننا وفي مايكات. ده انت يا لهوي على الذكاء. شايف يلا حظ اوفر. لا استهدى 5 جنيه تاني. استنى شكلها مش 5 يد. لا إيه؟ لا 20 يا جدعان مره واحده. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. استنى بس. حظ اوفر ما بطلعش انا خمسات والكلام العبيط ده. استنى عشان كله حظ اوفر معايا مش عارف ليه. حظ اوفر المره القادمه. اقوم ما تلعبش معايا. خشنا بواحده ضرب نار يا عم. يمكن تطلع لنا يمكن فيها هي البركه. لا مبلغ خالص يعني. كيس كامل طلع. ده هم فاضل 4 علب بس. هو انا ليه باكل اللبانه دي؟ ليه بجد ليه؟ فاضل 4 علب بس. استنى الله ده في كتير ده. يالا ممكن ده نكسب ايه كل ده كتير. تصدق. طب بقول لك ايه، افتح كده بقى. ايه افتح 5 جنيه يا ابن العم. ايوه بقى يا عمر يا اخويا. اصبر بس اصبر. ده ضرب نار يا عم. احنا ما كناش خدنا منهم حاجه يا عم. كنا خلينانا في ضرب نار بتاعنا يا عم. طلع 5 جنيه. ما انا دي اول مره يعني. اول مره اعمل ايه؟ لازم ازيد. دي فاضيه خالص يعني. فاضيه خالص ما فيهاش حتى حظ اوفر يعني. مش معبريني. اتفرج يا عمر بجد عليا. بص ايه هتبقى 5 جنيه في العلبه كلها. ال 5 جنيه كده بتطلع ازاي؟ واتفرج عليا. 30 جنيه 5 جنيه يا خمساوي. ايه ده فاضيه برضه. طب ما حدش يركز معايا يا جدعان. خليكم مركزين مع سيف. قص يا ابني الكاميرا. امك واجيب اي حد يلعب معايا. بس يا بص اللي طالع ده. بص اللي طالع ده. والله افتكرتك بتطلع 50 جنيه. بس شفت الكاريزما. مش مهم الفلوس، المهم الكاريزما. بال 5 جنيه. شكلك قلوله بال 5 جنيه. طب بص اتفرج بقى. هنجيب ولا اي حاجه. ده شكلهم هيتفرجوا علينا بجد. لسه فاضل
4 علب يعني كرتونتين ما جمعناش خمسينايه حتى، يعني انا مش فاهم اقول ايه يعني. ربنا يستر. استنى بقى استنى كده. ركز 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 ركز، عد معايا. 1 2 3. يا عمر بتفاجئني يا عمر، بحس انك مطلع 100 جنيه. دي ريحتها وحشه. ريحتها ايه ده؟ 5 جنيه دي معديه على الشعب كله. الشعب كله يا جدعان. دي فاضيه. استنى، مفيش تاني مفيش تاني مفيش تاني. يعني احنا اللي طلعناهم هم دول بس لحد دلوقتي. طلعت لي 10 جنيه. حاجه في حاجه في حاجه ولا اي حاجه. بقول لك ايه، هات لنا بومبو. خش على اللي بعده. هات بومبو هات البتاع بومبو بتاعهم ده يلا بيكسب. بص استنى بقى عشان احنا ما بنعرفش نفتحه. بص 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 الحركه دي. بص مش هتيجي ما تكسفش نفسك، ما تكسفش نفسك. قلت لك. طب نعمل له ايه ده؟ لسانك زي برضه في الاخر اهو عادي جدا. ده انت رخم. انا زهقت من البتاع ده. 5 جنيه. صلاة على النبي. ايوه يا عمر يا اخويا. صلاة على النبي. بدأت تشتغل. هو ملك الخمسات يا بدأنا جدعان. على فكره بقى يا ريتني ما اديتك الثلاثه. انا خدت ال3 بتوعها يا جدعان، نصبت عليها في الاخر، بدلت معاها. استنى. ما خدوش بالهم. ايه ده يا حبيبي؟ في ايه؟ يا بابا شيل ال 30 جنيه دول. وايه ده؟ يا بنتي ده هم 20 جنيه طلعتهم من اصلا كل الكيس. الفلوس اللي طالعه معدومه العافيه. انت حاطط 20 جنيه جديده. يا اخي ارحم ابونا يا اخي. يا اخي ارحم. ايه لا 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 ورقه حمراء والله العظيم. الله يا عم يا عم انا كنت فاكرها 50. والله كنت مفكرها 50 برضه. على فكره الحركه دي اللي بتطلع فلوس. اعمل كده بص هتلاقي هتطلع فلوس. بس طلعت لبان. حظ اوفر المره القادمه. يا عم انا بقول. طب استنى، هي دي ما طبيعي في كلهم هتعمل كده وتطلع لك فلوس. طب دي فيها فلوس. اصبر بس. والله العظيم ما عملها مره وطلع حتى. طب بقول لكم ايه، على فكره ما بتجيبش فلوس، احنا هنعملها عادي كده. بس يا اتفرج على اخوك. حظ اوفر المره القادمه. بص بقى والله العظيم اللي كان بتاعنا هو اللي مكسبني يا ابني ولا اي حظ حاجه. اوفر. حظ اوفر دبلانه. انا تعبت. ايه دي ولا 5 دي جنيه؟ 50؟ لا دي 5 جنيه. دي 5 جنيه عادي جدا. شكلها كانت عيديه دي. كانت جديده. يلا يا جدعان. دي فيها 2. دي فيها 2 فيها. حظ اوفر. حظ اوفر الاثنين ان شاء الله. عارف انت محظوظ. اول واحده حظ اوفر يبقى الثانيه السبيكه. طالما فيها 2 ما مش منطق يبقى الثانيه السبيكه. استنى بقى. ممكن. استنى لا ازاي توصف حظ اوفر؟ السبيكه. الواد ده ما يلعبش معايا تاني يا جدعان بعد اذنكم. يعني حاطين لي حظين اوفر، استفيد ايه يعني؟ لو جبت حوره هتطلع لي 50 جنيه عنك. هات يا ابني الكيس ده. طب احنا كده احنا هنتشلح كده. ده هم اكيد هيطلعوا حاجه اكتر من كده. حظ اوفر. استنى يلا. وريني. ما حظ اوفر. حظ اوفر دبلانه. هات لنا ضرب نار يا عم بدل بتاع النحس بتاعهم ده. انا البتاع ده مخوفني قوي. يعني مين ابن المؤذيه اللي عمله؟ مين ابن المؤذيه يا جدعان؟ قاعد ورا الكاميرا. ليه؟ ومع انها ممكن تشربوا معانا برضه لو خسرت. كميه الشطه اللي تحت. بص واللي فوق ايه ده؟ بقول لك ايه، خش في ضرب نار بس بالله عليك. حاول تطلع لنا فلوس بقى يا اخي. انت بقيت عالة عليا. وشرط العقاب ان انتوا هتشربوا الشطه كلها والحبه اللي في الاخر كمان. انا واحد عندي البواسير، مريض بواسير. انا ما تزيتيش قوي. اشرب كل دي ازاي؟ ما تزيتيش، ما انت ممكن تلبسيها انت في الاخر. استنى بس كده. خمسايه. ايوه بقى خمسايه تاني. اتكلمي براحتك. اتكلمي بقى براحتك. هو ضرب النار يلا، ما فكك من البتاع بتاعهم ده. انتوا لسه فاضل لكم كام واحده؟ 2. ده احنا لسه فاضل لنا كتير.